يا الاخوان، الحصه الاولى كنا كما تفرجتوا، والناس اللي باقي ما تفرجوش يمشيو يشوفوا لا فيديو الاول اللي كان فيه البارتي الاولى ديال الكور. هاد البارتي اللي درت فيها البرودوي فيكتوريال ودرت فيها ليكواسيون كارتيزيان. في هاد الحصه هادي غادي نشوفوا لا سفير بكاع لي كا ديالهم. ما غنطولش عليكم عاوتاني، نخليكم مع الطابلو. ياو الاخوان، اذا لا فيديو الثاني ديال الجيومتري دون ليسباس اللي قلت لكم غادي يكون فيه لا سفير، وغادي نشوفوا حتى لا بوزيسيون ريلاتيف. ندوزو الطابلو. بالنسبه لهاد لا بارتي هادي لا سفير كاين فيها بزاف ديال الوضعيات. يقدر يعطيك مثلا يعطيك ليكواسيون كارتيزيان ويقول لك اعطيني لو سونتر لو غايون، ويقدر يعطيك لو سونتر لو غايون ويقول لك اعطيني ليكواسيون كارتيزيان، ويقدر ما يعطيك لا هادي كتكون سفير دو ديامتر ا بي، يعني كيعطيك غير واحد دو ديال لي بوين كيكون عندنا ديامتر وكنخدموا بواحد الفورمول. المهم باش ننظموا الخدمه ديالنا غادي نخدموا الكا نيميرو 1 اللي كيعطينا ليكواسيون كارتيزيان ديال لا سفير وكيطلب منا اننا نجبدوا لو سونتر لو غايون. كيفاش كنديروا؟ تبع معايا. اول حاجه بعدا كاين هاد ليكواسيون هادي كيكون عطانا في لي دوني. هذا 2010 خديت غير جوج ديال الاسئله اللي عندهم علاقه بلا سفير باش نخدموهم مزيان. واخا كتحط ليكواسيون كارتيزيان اللي هي اكس او كاري بلس اي او كاري بلس زد او كاري موان 2 اكس موان 4 اي موان 6 زد موان 11 ايكال 0. دابا المطلوب مني هو انني قالك مونطري كو لو سونتر دو لا سفير اس اي لو بوين اوميغا 1 2 3 اي لو رايون ار ايكال 5. فاول حاجه كنديرو باش نصاوبو لو سونتر لو غايون هو عاطيني هاد ليكواسيون كارتيزيان، كنجمعو لي زيكس لي زيكغيك ولي زد والكونستانت كديوه للطرف الاخر اللي فيهم اكس. هنا شكون كاينه هادي وكاينه هادي، دونك بجوجهم نجمعوهم اونتر بارونتيز. كاينه ايكغيك اللي فيهم ايكغيك، كاينه ايكغيك او كاري وموان 4 ايكغيك، ايكغيك او كاري موان 4 ايكغيك اللي فيهم زد، كاينه زد كاري وهادي موان زد او كاري موان 6 زد ايكال موان 11 تمشي لي تولي 11. هادي السطر الثاني. السطر الثالث كنحاولوا عندنا هادي ايدونتيتي ريماركابل وهادي ايدونتيتي ريماركابل وهادي ايدونتيتي ريماركابل، نحاولوا نكملوا هاد لي زونديتي ريماركابل كل حاجه نكملوها بوحدها. دونك هاد ليدونتيتي ريماركابل الاولى عندنا اكس او كاري، عندنا نحاولوا اننا نكملوا هاد الايدونتيتي ريماركابل اللي عطاني في كل بلاصه بوحدها. عندنا اكس او كاري موان 2 اكس. الا بغينا نكملوها عندنا واحد لاستيس، تبع معايا مزيان. انا غادي لاستيس غنعاودها 3 ديال المرات. المهم تبع معايا المره الاولى. شكون اللي مضروب في اكس مضروبه جوج، الا قسمتي على جوج شحال تعطيك؟ تعطينا واحد. دونك كنديرو بلس 1 او كاري موان 1 او كاري بلس عندنا ايكغيك او كاري موان 4 ايكغيك. شكون اللي مضروب في ايكغيك؟ 4. قسم على جوج تعطينا جوج او كاري موان 2 او كاري. ديما كنقسمو على جوج. وغير الثاني غات نعاودوها مره اخرى. شكون اللي مضروب في زاد هنايا؟ 6. وديما كناخدو بوزيتيف. شكون اللي مضروب في زاد؟ 6. قسم على جوج شحال تعطيك؟ 3. غدير بلس 3 او كاري موان 3 او كاري. اللي زدتو او كاري كنقصو او كاري باش كتسمى ما درت والو في المات، حتى زدتي ونقصتي بحال ما درت والو، ولكن حنا غنتسماو كملنا ليدونتيتي ريماركابل. عندنا كنعرفوا ان ا او كاري موان 2 ا بي بلس بي او كاري. الا بغيتي تجمع هاد ليدونتيتي ريماركابل هي ا موان بي لو تو او كاري. هادشي اللي غنديرو في كل بلاصه، ولا كان بلس راه كدير بلس. دونك هنا اكس موان 1 لو تو او كاري، وهادي اكراك موان 2 لو تو او كاري، وهادي زد موان 3 لو تو او كاري ايكال 11. موان 9 إلا مشات لي تولي بلس 9، موان 4 إلا مشات لي تولي بلس 4، موان 1 إلا مشات لي تولي بلس 1. إلا جمعنا التوتال ديال هذا عندنا هنايا ال 11 إلا زدتي عليها 9 تعطيك 20، دونك هادشي شحال 25. إلا جمعتيهم كتجي هنا كتقول لي دونك اس est une sphère de centre اوميغا. كنديرو دائما المقابل كونجيغي ديال هذا الكونجيغي ديال هذا الكونجيغي ديال هذا.
conjugué ديال moins 1 هو 1 الكونجوغي ديال moins 2 هو 2 الكونجوغي ديال moins 3 هو 3 et R égale le rayon كدير لا racine ديال هذا لا racine de 25 هي شحال 5 اذا كان هذا لو سونتر لو رايون كيفاش كنجبدوه الى عطاني ليكواسيون كارتيزيان. دابا غندوزو لا دوزيام كيستيون اللي فيها لا بوزيسيون ريلاتيف. قبل ما ندوز غنشرح لك الفورمول اللي غادي نخدم بها اللي عندنا في الدرس وعاد ندوزو نديرو لا كوريكسيون باش تفهم مزيان. اول حاجه كيكون عندنا بلون اللي ليكواسيون كارتيزيان ديالو هي هادي هذا غير مثال وعندنا اوميغا اللي هي ا بريم بي بريم سي بريم. اول حاجه شنو كنديرو كنحسبوا لا ديستونس دو اوميغا اي لو بلون بي كدير لا فالور ابسولو سور لا راسين هي غير فورمول لا فالور ابسولو سور لا راسين. هاد لا ديستونس عندي فيها جوج ديال لي فورمول كاينه لا ديستونس اللي كتكون مع لو بلون ولا ديستونس اللي كتكون مع لا دغوات. ملي كيكون كنبغيو نحسبوا لا ديستونس مع البلون كنديرو لا فالور ابسولو سور لا راسين ولا بغينا نحسبوا لا فالور الا بغينا نحسبوا لا ديستونس مع لا دغوات كنديرو لا نورم سور لا نورم وغنشوفوا حتى هي في اكزومبل ديالها بوحدها. دونك نرجعوا لهنايا لا فالور ابسولو سور لا راسين وسط لا فالور ابسولي رد معايا مزيان البال اش غادي ندير اللي مضروب في اكس في الاول اللي مضروب في اكراك في الثاني اللي مضروب في زد في الثالث زائد الاخر. نعاود اللي مضروب في اكس في الاول زائد اللي مضروب في اكراك في الثاني زائد اللي مضروب في زد في الثالث زائد هاد الاخر. ها هي ا في ا بريم بلس بي في بي بريم بلس سي في سي بريم بلس دي وسط لا راسين هذا اللي مضروب في ا في اكس و اكراك و زد كنرفعوهم او كاري ا كاري بلس بي كاري بلس سي كاري. دابا ملي كنحسبوا هاد لا ديستونس هادي عندنا كنقارنوها مع من كنقارنوها مع ار اللي كنخرج لنا هنايا هاد ار. الا خرجت لنا كتساوي ار كنقولوا لو بلون est tangente à la sphère est tangente à la sphère. الا خرجت لينا هاد لا ديستونس inférieure à r كنقولوا لو بلون coupe la sphère selon un cercle de r égale la racine de r carré moins d carré. إلا خرجت لينا دي كبر من r كنقول الانترسيكسيون دو اس اي بي ما كيعطينا والو كتكون بعيده عليه. اذا غادي نعاود حيت هذا الشيء غنطبقو انا دابا وبغيت ضروري انك تستوعبوا تفهموا مزيان حيت حنا عندنا غير 3 ديال ليكا. هو شنو قال لك كالكولي لا ديستونس دونك حنا غنحسبوا لا ديستونس اي ديدوير كو لو بلون بي اي طونجونت على لا سفير. فين كاينه طونجونت هنا كاينه هنايا لو بلون اي طونجونت على لا سفير. دونك ملي غنحسبوا هاد دي كي غنلقاها كتساوي ار يعني عندهم نفس الريزولطا. الا قال لك ديدوير كو لو بلون كوب لا سفير سولون ان سيركل هنا كتفهم بلي ملي غتحسب لا ديستونس غتلقاها صغار من هاد ار هذا. وهذا الشيء اللي غادي نشوفو دابا. انا غنخلي الكور هنايا ولا البراتيك ديالو غنديرو هنايا باش نستوعبوا هذا الشيء مزيان. اذا هنا عندنا ديجا لو بلون بي ها هو ليكواسيون ديالو 4y بلس حنا اش غنديرو غنديرو واحد 0x بلس 4y حيت ما كايناش x بلس 3z بلس 8 ايكال 0. وعندي اوميغا يلا خرجناها خرجت لنا 1 2 3 اي ار اللي غنقارنو مع لا ديستونس 5. دونك هادو هما لي دوني اللي غادي نحتاج باش نقدر نجاوب على هاد لا كيسيون هادي. لا ديستونس باش نحسبوها اش قلنا كنديرو لا فالور ابسولو سور لا راسين لا فالور ابسولو سور لا راسين. وسط لا فالور ابسولو اش كندير اللي مضروب في اكس في الاول اللي مضروب في ايكغيك في الثاني اللي مضروب في ايكغيك في زد في الثالث زائد الاخر 0 في 1 0 بلس 4 فوا 2 8 3 فوا 3 9 بلس 8 وسط لا راسين اللي مضروب في اكس و ايكغيك و زد كنرفعوهم او كاري 0 او كاري 4 او كاري 3 او كاري. غنحسبوا دابا هذا الشيء الفاقه تعطينا لا فالور
absolu de 25 sur la racine de 25. Il y a 25 sur 5 اللي شحال 5. إذا هاد 5 هنايا غادي نقارنوها مع الغايون. الغايون شحال خرج لينا 5 ولا ديستونس شحال خرجت 5. بحال غادي نجيو نشوفو هنايا دي ماشي صغر دي ماشي كبر دي كتساوي. إلا كانت دي كتساوي ار يعني خرجوا بحال غنقولوا لو بلان اي طونجونت على سفير. يعني حنا فهاديك اون ديدويغ غنديرو غير الريداكسيون ما غنديروش شي حاجه اكثر. غادي نقول غير بويسكو دي اوميغا بي ايغال ار دونك اس le plan PI est tangente à la sphère. إذا كان هذا لا فيديو ديال هذه الحلقة ديال اليوم. إذا كان هذا على سفير. إذا كان هذا الفيديو الثاني اللي كانت فيه هاد الجوج ديال الحوايج هادو، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. غادي نخليكم في لا فيديو الثالث.